بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. درس اليوم حاب أحكي على شوية تريكات كتير ممتعة لإلكم، وأتوقع دائما بتواجهكم جوا الماكس، دائما بتواجهكم جوا الماكس. الموضوع الأول بدي أحكي عليه موضوع شوي صغير، الفيو بورد اللي هو بخص الماكس. خلينا نحكي كالتالي. طيب، بداية من ناحية فيو بورد انتوا اول ما تطلعوا على المشهد من هون بتشوفوا المشهد انه في عندي لون بلاك كلر. اتليست هيك صار الموضوع بماكس 2018 اي ثينك، وطالع كمان. بالاول كنتوا تكبسوا كلمة شيدد هون تحل المشكلة، لكن هلا ما في عندي شيدد ولا ريالستيك، عندي ديفولت شيدنج، عندي فيسيتس، باوندري بوكس، وهاي الشغلات اللي هون. طيب، فمنشان هيك حلو كتير نفهم كذا موضوع مهم لإلنا هون. ما رح أدخل بتفاصيل كل وحدة وكيف نعملها وغيره، لكن أحكي عن أمور رئيسية لازم تنتبهوا لها. لو أخذت سفير واطلعت عليها من هون بتلاحظوا السفير إنها حلوة، لكن لو عملت فيسيتس بينت التكسيرات اللي جوا السفير. فبناء عليه الديفولت شيدنج بيختلف بالفيو بورد مع الفيسيتس. ما إلها دخل بالجيومتري انه هذا الاوبجكت الديفولت شيدنج عملت للجيومتري اشي تاني، لا، هي اسلوب فيو، يعني كيف نشوف المشهد. فلو عملت هاي 200 لساتها فيسيتس على مرحلة معينة، يلا 200 هاي في مرحلة معينة في شوية تكسيرات طلعوا كتير مليح هون. يعني مش عمالي بتخوت او بقنعكم فيها اقناع، لا، هي شوفوا بعينيكم. هلا لو اجت حكيت لها 100، هي بينت 150، بينت لسه أكتر، يعني بينت أقل، آسف. ديفولت شيدنج لا، بتبينش الخطوط هاي فرقية كتير مليحة ما بين الفيسيتس والديفولت شيدنج، أو إشي مهم تفهموه. لكن still both of them، التنتين ولا واحدة فيهم بتحل لي المشكلة الرئيسية. أي مشكلة رئيسية يا رامي؟ المشكلة أنا بدي أشوف تصميم السقف بهذا المشهد. ليش طالع بلاك؟ ليش هاي الواجهة بلاك رغم انه كلرها زي هيك؟ ليش لما تطلع زي هيك صارت هاي الواجهة بلاك وهذا مش بلاك؟ البيربنديكولر العمودي ببين عادي، والموازي ببين بلاك. هذا الحكي حلو دائما تفهموه جوا الماكس كيف بيشتغل معنا. هلا اتليست بالنسبة لهذا الفيو بورد، اتليست بالنسبة لهذا الفيو بورد هذا الاشي مش مريح. اللي بيشتغل على ماكس 2009 و2010 و2011 بتذكر كنا نكبس Alt to B، بي من كلمة background يعني بوك. كنا نروح هون على كلمة display performance أو إشي زي هيك، بتذكر هدول كانوا لتحت نتفة صغيرة. هون في كانت كلمة default shading two lights، كنا نعمل أوكي. بالماكس 2018 هاي موجودة هون، اكبس كليك يمين أو كليك شمال عادي على ستاندرد، بحكي له بريفيو بريسيتس، بدي اشوف البريسيتس. طب شو هي البريسيتس اللي هون؟ عندي هاي كواليتي بتطلع هذا المنظر، عندي ستاندرد، وعندي البيرفورمانس اللي بيطلع اللون السكني، عندي الدي اكس مود، وفي عندي اليوزر ديفايند اللي انا بعمله. هلا هي ستاندرد، انا بحكي له خليك على ستاندرد، بس اضيف لي عليه كمان شغله، بريفيو بريسيتس. بحكي له خليك على فيو سيتنجز تبعت الستاندرد وكل شي 100%، لكن الديفولت لايتنج حول لي اياه لتو لايتس مكان 1 لايت. لو حكيت له اوكي، بطلع المشهد صار مضوي بتو لايتس للبيربنديكولار، لايتس للبارلل. انا بحكي على تريكات، ما بشرح الفيزيكس ورا كل شي عماله بصير، فبحكي على اشي يساعدكم بشكل سريع. هاي رول نمبر 1 خلصناها. رول نمبر 2 او الشغلة الثانية او المشكلة الثانية اللي سألوني عليها الطلاب، رامي ليش لما نعمل زوم بيختفي الاوبجكت؟ يا الله، طلع كيف كل هيك بروح الكرسي، مش شايف. عادي ما تخاف. بداية المشهد هنا لو اجيت للكاميرا او بدون كاميرا، اوكي ثواني صغيرة شكله علق الماكس معنا. اوكي، لو اجيت لكاميرا او بدون كاميرا
الماكس انت لما تطلع تخيل حالك الكاميرا، يعني انا هون متخيل حالي الكاميرا رغم انه انا برا الكاميرا، ها انا بيرسبكتيف. الماكس ما بيبلش يشوف من مكان ما انت موجود، هو بيبلش يشوف من مسافة تقريبا زي هيك، من هون لهون. هاي المسافة ما بيشوفها، يبلش يشوف مثلا من هون لحد ما لا نهاية تقريبا، او بغض النظر شو هو الاوبجكت. المبدأ العام عمالي بحكي، المبدأ العام. فهنا لما عملت زوم ان، لا شك انه تقريبا انا واقف هون زي هيك يعني، والماكس ببلش يشوف من هون، هيو من عند السفير هاي ورايح. هاي المنطقة ما شافها، او عمل لها كليبينج. كليبينج يعني قطع. سهلة، بروح على كلمة user defined، اسف البيرسبكتيف، بحكي له view board clipping، بيطلع لي هون شريط. مش شايفينه مليح، اصفر على اصفر، هي F3. مش شايفينه مليح لسه؟ طب هلا صار احسن. انا بحكي له انه انت يا اوبجكت في عندي هون خط وهون خط، شوف من هون لهون. طب هاي المنطقة اللي كان قاطعها باجي بسحبها لتحت، فصرت احكي للماكس شوف من مكان الرؤية. كيف يعني؟ اسف، كيف يعني؟ عملت زوم ان على الاوبجكت اكتر واكتر، هلا بلش يقطع. هلا زي وكأنه الكاميرا، إيه يا ساتر، هلا زي وكأنه الكاميرا دخلت جوا الاوبجكت. هلا منشان اشوف اسهل من التدرج، كيف يعني؟ ركزوا معي، لما ركزوا كتير مليح، لازم تشوفوا ايدي وانا بتحكم، لكن ركزوا بالسمع تفهموا شو اللي بدي اياه. لما اعمل زوم ان بالعجل، طلعوا على العجل، اعمل زوم ان من الدرجة هاي لهاي، طلعوا تدرج، واحدة، تنتين، تلات، حركت العجلة يعني 3 مرات لقدام. خص نص اذا الماوس عندك من اللي بتعمل ستوب شوي شوي، يعني مش خربان العجل تبعها. هلا لا، انا ما بحب اعمل هيك، لانه احيانا الاوبجكت اللي بدي اياه بين هاي الستيب، اسف، بين هاي الستيب وهاي الستيب، بكبس الت كنترول وبكبس على العجل كبسة وبتمني كابس. الت كنترول، بكبس على العجل كبسة وبتم كابس. طلع هون اشي اخضر، طلع عليه. انا بحكي له هاي التارجت تبعي، بصير اقدم الفارة وانا كابس هدول الثلاث كبسات. زوم ان، زوم اوت. اول اشي بيعطيني مجال زوم تقريبا اكبر شوي يا ساتر، اكبر شوي صغيرة. at the same time بيكون الترانزيشن تبع الفارة، يعني حركة الفارة شو مالها كتير سموث. جاي نحكي سموث قام ضيعنا طيب، هي حركة كتير سموث، شايفين؟ اخرته هون بده يقطع بالاوبجكت. فهي خلصنا مواضيع رئيسية، لكن فيو بورد كليبينج فيها مشكلة رئيسية. احيانا بيجي طالب على المشهد، باخده زوم اوت، زوم اوت اكتر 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 بكتير كتير. طلعوا الارقام هون، لسه بدي اكتر، اكتر بكتير، خليها توصل السبعينات، 100. طلعوا حوالي 125 الف متر واكتر لسه. هاي 3 ارقام، 3 ارقام، والله شكله مليون واشي. اسف، مش قارئ مليح من بعيد. وعملت هون بوكس، باجي اطلع على الاوبجكت، بصير الف حواليه، صار مكسر. رامي شو اللي عمله بصير؟ ليش مشروعي مكسر؟ وهذا الاشي ركزوا كتير مليح شو بحكي. احيانا انت بتدخل ملف اوتوكاد على الماكس، بيطلع لك هنا ايرور لما تعمل له امبورت، انه الاوبجكت هذا في اختلاف بالوحدات، وانه ملف الاوتوكاد موجود على بعد نقطة كأنه مليون متر يمين على الاكس، مثلا 700 الف على الواي و500 الف على الزد، كمثال يعني، هيك ارقام من عندي. بحكي لك اذا بتحافظ او بتوافق على تدخيل الاوتوكاد، رح يصير في عندك صعوبة بالحركة ومشاكل جوا الماكس. Are you sure you want to continue؟ متأكد بدك تكمل؟ أنا مش حافظ اللي هو النص الحرفي، لكن هي الفكرة. هلا الفكرة بتكون الأوتوكاد مدخله كتير بعيد عن نقطة الزيرو زيرو، فالأوبجكت بضرب عندي بالموديلنج. هلا في حل من الحلول، ألغي الفيو بورد كليبينج، بلاقي المشهد صار أحسن. ليه؟ لأنه المشهد كتير كبير. لكن أحيانا even though، حتى رغم هاي الخطوة، بتم عندي مشاكل بالانتي الايزنج هون. مشاكل وين؟ بالانتي الايزنج هون. فديروا بالكم،
هذا الحكي كيف بنحل هاي المشكلة؟ باخذ هذا الاوبجكت بحكي له روح على الزيرو زيرو. بعد ما اخذته على الزيرو زيرو بطلع ايه يا رامي نفس المشكلة لسه. طبعا اكيد هذا الاوبجكت ابعاده نحكي عمالنا على 25,000 هاي كمان اسف بشوف شو منيح من بعيد. 25,692 مقارنة بالاوبجكت اللي عندي. اعمل هذا الاوبجكت 10 متر ب10 متر ب10 متر. اعمل زوم راحت المشكلة. يعني بمعنى تاني انتبه على السكيل اللي بتستخدمه. انتبه على السكيل اللي حضرتك بتستخدمه لانه في مصايب كبيرة، مصايب التخزي اذا ما انتبهت. شايفين الموديلنج ما اوسخه مع الاضاءة والماتيريال اذا ما انتبهنا له. هاي الجانب الثاني غطيناه الفيو بورد كليبينج ومشاكله. موضوع اللي هي بريفيو بريسيتس تو لايتس. نيجي كمان موضوع تاني الكاميرا. بعد ما اخذت الكاميرا من هون رامي انت اخذت الكاميرا من هون، لكن ليش الاشكال عندك مبين هيك الوان؟ يا الله ليش وين الماتيريال؟ انت ملبس ماتيريال؟ والله ملبس ماتيريال. طب وينهم؟ بكتير من الحالات بتدخلوا ملفات جاهزة او بتشتروا بلوكات او كذا بتلاقوه جاي بألوان الواير كلر. كيف يعني واير كلر؟ هذا الأوبجكت لما أعمله هذا اسمه واير كلر، لون الأوبجكت. فهاي الأشكال هاي الواير كلر لإلها، هذا اللون هو نفس هذا اللون وهكذا. بما إني عرفت هاي المعلومة معناته أكيد الماتيريال مش مسنج، أكيد المشكلة تانية، مش إنه الماتيريال مفقودة وصار يطلع زي هيك. لأنه كل المشهد طوالي بروح على كلمة ديسبلاي، في عندي أيقونة ديسبلاي كلر بالواير فريم وبالشيدد. بكبس F4 بطلع لون الأوبجكت لما يكون مكبوس عليه F4. طلعوا هون بس يا ساتر يا ساتر يا ساتر. طلعوا هذا الأوبجكت لونه زهري وخطوط زهرية لأنه جاي الأوبجكت كلر والواير واير فريم لونه من الأوبجكت. لو حكيت له ماتيريال هذا الأوبجكت لابس ماتيريال سكني فإجا الخط سكني. طب شو بالنسبة للأشكال اللي لابسة ماتيريال سكني هون؟ إجت السيجمنتس أو الواير كلر سكني. الواير فريم آسف واير فريم. فكيبت مايند الفرق بين هاي وبين هاي بالكلرز. بالشغلة الثانية المشهد هذا شيدد. كيف مبيني هاي الأسطح؟ بالأوبجكت كلر ولا بالماتيريال؟ هاي الماتيريال اللي لابسة على الأوبجكت، أما هاي أوبجكت كلر. طب بإيش بيساعدني هذا الحكي؟ بتصفيتك للريندر إليمنت بآخر مراحل الشغل. زي ما حكيت على دروس اليوتيوب سلسلة 3ds Max تريكس 1 الدرس الأول والثاني والرابع، أو الأول والثاني اللي هي فيه اسم الدرس Naming and Coloring. طيب هاي خلصنا الجانب الثالث من الشغل. الجانب الرابع هذا المشهد كورونا بدي أحوله لفيري. وين كلمة فيري سين كونفرتر؟ رامي انت حكيت على اليوتيوب بالدرس الخامس على سلسلة 3D Max تريكس 1. هيا تفضل حضرتك بالimporting blocks يا سيد رامي. انت اجيت حكيت انه حضرتك من هون بتحول المشهد لشو؟ لفيري سين كونفرتر. طب تفضل وين الفيري سين كونفرتر؟ هاي مش مبينة عندي. اوكي وينه؟ take it easy شوي شوي. first of all الرندر تبعي هون الديفولت كورونا، فأول اشي بحوله من كورونا لفيري نيكست. هاي الشغلة الأولى. الشغلة الثانية هاي خلصناها. لما أجي أكبس كليك يمين رامي عندك كلمة فيري سين كونفرتر إحنا مش موجودة. أوكي إيزي بيزي. بروح على كاستمايز يوزر انترفيس. بتطول أحيانا تنها تطلع، فما تخافوا عادي. ما تحاولوا تسكروا الماكس بلاش يعمل كراش. هلا طلعت عندي قائمة كاستمايز يوزر انترفيس. فخليني انتقل للموضوع هذا. احكي له الكيبورد هي الكبسات، الماوس هي الماوس. واو ما اصعبها هاي، كتير صعبة صح؟ طيب اوكي. التول بارز اللي هي قوائم التول بارز الموجودة هون، نبرس ميكر الهيلب وغيره شغلات رئيسية. هلا مش موضوعي هذا. الكوادز اللي هي كليك يمين.
لما اجي احكي له موف، هي موف، روتيت، سكيل، بليسمنت، سيلكت اوبجكت، سيلكت سيميلر، كله هون. بعدها في خط، هذا الخط هيو، بعدها كلمة كلون، وهكذا. في عندي هنا انتو ما بتكون عندكم موجودة كلمة فيري سين كونفرتر، وفيري بت ماب تو اتش دي ار اي، او تو فيري اتش دي ار اي كونفرتر. عدوا معي، فيري سين اكسبورتر مثلا، فيري مش اكسبورت. هلا عدوا معي 1 2 3 4، هيهم هدول وين موجودات؟ اكتبوا كلمة export ex، طلعت export، واقرأوا هنا export selected meshes to an external file، export the current view to VRIA scene file، VRIA scene file، export selection to compositor link، export the current view. اوكي حكيناها. يعني الفكرة شايفين هدول بيكونوا هون موجودين، تسحب الوحدة من هون مثلا زي كلمة extrude modifier، تسحبها من هون لهون. لما اكبس كليك يمين هي extrude modifier، هيها extrude. طبعا extrude ما بدي اياها، هي delete. فانت اللي بدك اياهم هم اللي هون مكتوبات. بدك export او convert all scene materials bitmaps to V-Ray، و convert all scene materials to V-Ray MTL. هي يعني كلمة convert، بتذكرها export، والله انا بتذكر convert هي convert، لا اكيد مش convert to editable body، convert all هيها convert all scene material to V-Ray MTL and all retrace bla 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 bla. هدول بتدور عليهم. اسحب الوحدة من هون، حط لي اياها الأخيرة مثلا، بس صار في عندي V-Ray scene converter وفي عندي V-Ray scene converter. طبعا الثانية ما بتلزمني فبحكي لها delete. وهذا الحكي برتبه جوا الكواد منيو، بحكي له سيف وبسيفه بالمكان اللي بدي اياه. زي ما حكيت بالدرس الأول اللي بالدرس سلسلة How to Ban Artist 1، درس اسمه 00 How to Ban Artist 2، أول درس من سلسلة How to Ban Artist 2. هي الدرس اللي هو Intro to How to Ban Artist 2، Intro ل How to Ban Artist 2، أول درس. بحكي فيها كتير تفاصيل. اسكت طيب اوكي. بحكي فيها كتير تفاصيل هنا وكتير تركات حلوة، رح تعجبكم كتير صدقوني، رح تندموا كتير إذا ما حضرتوه للأمانة. يعني درس وزنه مصاري. طيب هاي المشاكل الرئيسية غطيتها اللي هي V-Ray scene converter وغيره. هاي مشاكل الماكس. نحكي شوي صغير على تركات موجودة جوا V-Ray، يعني أنا وعادة الدرس يكون محرز، يعني مش شغل أهبل. هذا المشهد هيني قلت له V-Ray scene converter turn on trace reflections when convert to standard materials، أو لما أحول when converting standard material، لما أحول لستاندرد يصير في عندي معمول trace reflections، يقرأ الرeflections بالأحرى. هاي convert، خليه ياخد وقته. بروح على الماتيريال بلاقي الأوبجكت، هي جيت قلت له ماتيريال، حتى قلت له بيك للماتيريال، بلاقي لابس لي ماتيريال اسمها V-Ray basic material اللي هي بدي اياها لللايت تيستينج، لونها بلاك او لونها سكني. هيها كنت معطيها ريفليكشن وقيمة 0.7. طيب نيجي ناخذ من هون ديسبلاي، نحكي له ماتيريال ونقول يا الله ناخذ الموضوع سيريس عن جد. ناخذ المشهد نحكي له تعال كلك البس سكني ما عدا مين؟ يعني روح على V-Ray Global Switches Override Material، البس لي من هنا Instance Exclude لمين؟ بدي اروح على ماتيريال القزاز، امسك ماتيريال القزاز، هاي ماتيريال الزجاج. هلا بدي اعمل select by material. اخر درس كنت حاكي اني ما بعرف كيف اعملها، بس اوريدي لما سجلت دروس اونلاين ايامها كنت عارف كيف. select by material لهذا الدرس بحكي له select by material، كل اوبجكت لابس هاي الماتيريال بختاره، بحكي له select alt q، عزلتهم، حكيت لهم تعالوا خذوا لي state sets، خذوا لي ادخل باوبجكت جديد نسميه glass new. جيت من هون حكيت له exclude ده glass new. طبعا اللي لا انا سميتهاش glass new،
اوكي هاي ويندو 1 2 3 هاي اوكي اكسكرود اوكي. هلا اللي بيحكي لي هون رامي مش فاهم ولا اشي، يروح يحضر الدرس هذا، يروح يحضر هيدا الدرس برضو كنت عامله Global Switches Override Material. خلص خلينا كل مرة ننتقل لموضوع سيريس أكتر، ما بدي أعيد وزيد. خلص خلصنا عيدت. لو جيت حكيت له الكاميرا، طب هاي الكاميرا فيزيكال، نيجي نحكي له كاميراز، كنترول A احكيها ديليت، واخد كاميرا ستاندرد كرييت ستاندرد كاميرا فيزيكال، ورميت الكاميرا لفيزيكال كاميرا، او بالاحرى خليني اخذ الكاميرا زي هيك، نطلع عليها بهذا الدايركشن، نضبط مكان مليح زي هيك، نختار مكان كتير مليح يكون. او بالاحرى تعرفوا شو بدي اعمل؟ طلعوا عشان تستفيدوا انتو اكتر، سبوا علي بعدين، بس بعدين تدعوا لي. ها خليني امسك هذا الاوبجكت وهذا الاوبجكت وهذا وهذا وهاد وهاد وهاد. انا بتذكر مستخدم لايرات من هنا، فالمفروض لاني ما بشتغل بدون لايرز للامانة، ما اتوقعش انه بأي حال من الاحوال اني ما استخدمتش لايرات. والملحقش يكملها لسه. ملحقش يكمل الكلمة ولا لاير ابدا، فالصو. طيب ناخذ هذولا ياك شيلي، ناخذ هذول نحكي لهم لاير اوف، بديش اسميهم هلا. ناخذ هذا الاوبجكت نحكي له روح على اللاير اللي ما سميناهاش، نيجي ناخذ هاي الاوبجكتس اللي هون، نحكي له كل هذولا بامتيازاتكم تعالوا هنا. ليش تعالوا هنا؟ مشان ما اجي افحص الماتيريال، يعني اجي افحص المشهد يكون اسلس لإلي واسلس لإلكم. يعني خلينا ناخذ المشهد نحكي له اعدادات الرندر. لو كان الدرس اكثر من ثلث ساعة مش سائل كتير، يعني هاي مش الاونلاين، ف بحطش حالي ضمن اي حد، انا حر هنا بعمل الدرس قد ما بدي طوله. هاي ناخذ النسبة 1 نحكي لها قفل، ناخذ الاشي زي هيك. ليه؟ لا اقرأ الظلال بس مش اكتر، بدي اقرأ الظلال. لو اخذت هذا الاوبجكت من هون ما شاء الله راح على جوا على الاخر. نيجي نحكي للكاميرا اضبط اعداداتك، 1 على سكندز، duration 200، الاكسبوجر يكون عندي 150 اي اس او. نيجي نحكي له من هنا الفوكال لينث خذ لي حوالي 50، هو بالاحرى ناخده فوكال لينث بالاحرى خلينا اخده 30. لو كانت وايد انجل مش سائل، انا بدي اقرأ ظلال. اللي بدي اياه كالتالي، هلا احنا عادة نضوي المشهد اضاءة سكاي بورتال وغيره جوا الفيريا، لكن في عندي اشي اسمه ادابتيف دوم، وبصراحة شفت فيديوهات على اليوتيوب لإلها، مش الاشي اللي يعني اللي ارتحت له كتير بصراحة. حاب احكي عن موضوع بسيط فيها. لو جبت دوم كنت اخذي لي الفيري لايت، فيري لايت، خذ لي دوم لايت، ورميت اي دوم، وجيت اخذت المشهد هون انتراكتيف، حكيت له خذ لي ريندرينج بث مباشر، وطلعت المشهد. لما يجي يحكي لي updating object ناخذ environment نحكي لها اوف، ما بدي عندي اي فيري سكاي، ما بدي اي فيري سكاي. حكيت له خذ لي adaptive دوم. طب ليش حول زي هيك؟ لازم اجي على اعدادات الرندر احكي له اعمل لوك للكاميرا فقط على هذا المشهد، يعني يا كاميرا لما اجي هون ما تروحي ترندري هذا الاوبجكت، بدون اللوك الكاميرا بتصير ترندر هون وهون وهون وهون. لا انا بدي بس لوك لهاي. لو طلعت على الكاميرا هلا على الادابتيف دوم حكيت لها قوتك 100 250 500 1500، عملت له خد زي هيك ريندر.
until then خليني افتح الماتيريال على جنب. خليني اقرأ المشهد او الظلال تبعت المشهد، اطلع قديش هي سموث، قديش هي مرتبة. طلع الظلال ما ارتبها. اوكي الظلال كتير سموث وكتير مرتبة. اروح على adaptive dome هلا. كيرو خد لي الديفولت، خد لي none، خد لي بس اللايتنج طلع لي هنا. هاي الفيري لايت اللي هي الدوم لايت. احكي لها انت من الاوبشنز، شوفوا كل شي قدامكم. هاي اعدادات اللي هي اللايتنج، فتحت كل شي قدامكم. هلا اجيت على الادابتيف هون على الاوبجكت، قلت له خد لي ادابتيف دوم. هلا فيكم تحطوا هون وتقراوا عليها اللي هي بيرميت الي، او اسف اللي هي اسف اول دوم لايت دي اي اوتلايزر تو لايت كاش. فيك تقرا هون كامل تفهم شو اللي بدك اياه. فينا نقارن هون قديش المشهد سيء صار بدون ادابتيف دوم. طلع الرندر ما اسوأه. الظلال مش رح تكون بيرفكت. مع ادابتيف دوم اسرع بكتير والظلال افضل لانه صار عندي ادابتيف اكتر. انا اللي بتهمني كلمة لوك تكستشر تو ايكون. كيف يعني؟ وهل هذا المشهد حلو كتير ولا لا؟ رامي انا ما عندي HDRI. تعالوا نعمل تريك بسيطة. لو اخذت من هون المشهد حكيت له يا environment يا رقم 8 خدي لي لون احمر. رامي ليش اللون الاحمر مش عماله بيطلع؟ طلع. ركزوا كتير منيح شو عمالي بحكي. ناخذ هون الفوتوشوب. الادابتيف دوم مبدأها كالتالي. طبعا قبل ما ابلش لاعطي كل ذي حق حقه مشان كل واحد ياخذ حقه. اسلوب الشرح هذا للامانة ما عرفت اصيغه للطلاب بدورة من الدورات بشكل صح. يعني الطلاب كان في عندهم اسئلة وما فهموها. فكانت كلمة طالب عندي اسمه احمد عابد حكى لي لا وكأنك يا رامي حاطط تو سكايز قلب بعض. وهذا الاشي اسهل اشي للشرح، فهو تفسير عبقري بحد ذاته للامانة. افهموها كالتالي. الدوم لايت مش مهم وين مكانها. لما تحط طبعا احنا لما نكون حاطين فيري سكاي، هاي الفيري سكاي والمهارات بالرسم عبقرية لا شك. هاي الفيري سكاي اللي هي عبارة عن دوم تضويل المشهد بكل اتجاهات زي هيك، بكل اتجاه فيه ضوء. لما تحط الادابتيف دوم انت او لما تحط الدوم لايت وكأنك حطيت سكاي او دوم هنا قدام الفيري سكاي. يعني هاي دوم وهاي environment. هاي الانفايرومنت وهاي الدوم. فطول ما هي الدوم موجودة ما رح تبين environment إلا إذا حكيت للدوم invisible. بتصير تضوي عندي بس ما تبين الدوم نفسها. الدوم نفسها ما تبين. كيف يعني؟ ناخذ هذا الحكي بثيوري من ناحية theoretical. أحكي له يا دوم لايتنج أنت يكون عندي invisible. رح يصير يطلع عندي المشهد أو الضوء هون شو لونه؟ أحمر. إذا مش مصدقيني فينا نلف الكاميرا شوية تشوفوا اللون الأحمر. لما أحكي لها visible صار ياخد لون الدوم نفسه. وهذا الحكي بحد ذاته كتير مهم تكونوا فاهمينه. طيب بإيش رح يساعدني هذا التكنيك أو هذا الحكي؟ شو بصير لو رحت الانفايرومنت نفسها؟ أنا ما بدي انفايرومنت هون، بدي فيري سكاي. يعني خلي هذا برا، خلي هذا برا. روح على التوب فيو احكي له خد لي فيري صن. حطيت شموسة حكى لي بدك سكاي، بحكي له رفعت الشموسة لهيك بهذا الاتجاه وطفيت الدوم هلا مؤقتا. يعني افهم شو اللي بصير. هاي اثر السكاي. حكيت له بدي السكاي السايز لإلها 5 10 وخدي رقم 8. اسف انتم مش شايفين الرندر. اسف هيها ونسيت. اخذت هنا سكاي رفعتها، حطيت سكاي بمكان كتير يكون مناسب زي هيك اللي هي الصن. اسف فيني ارفع الدايركشن تبعها لكن لا بدي اياه يكون غروب. فيني اروح على السكاي احكي لها ام ماتيريال، تعالي من هون لهون انستانس، دبل كليك احكيها سبيسيفاي سن نود
اختار لي الشمس واطلع بقيمة السكاي ل10 و15، فصارت عندي ارفع السكاي لحالها 20. شو بصير عندي لو طفيت الانفايرومنت وطفيت السن وضويت الدوم لايت، حكيت للدوم لايت ما تضوي ضوء عادي لونه ابيض، اضوي لي بالفيري سكاي، زي وكأني حطيت اعدادات الشمس هي اللي تضوي لي، يعني السكاي اللي عندي موجودة هي اللي تضوي المشهد بقوة 1500. فيني احكي لها 1. ترى كيف الافكت صار يطلع عندي، الافكت الذكي كيف صار يطلع عنا هون. فيني العب بالانفايرومنت احكيها 1، فيني احكي لها 50، فيني احكيها 150. مش بس هيك، فيك تكون عبقري اكتر، ذكي اكتر، تمسك الشموسة ترفعها وتغير لون ال HDRI الجديد اللي صارت عنا. تكنيك ذكي لا شك، وفيني ادعمه دعم صغيرة. مش صح هون الظلال جاي ما احلاها؟ احكي للشموسة اون، ترى اللايتنج كيف تيجي. يعني استخدمت الفيري سكاي حولتها ل HDRI جوا الدوم لايت which is good. هذه النتيجة كتير ممتازة، تعطيني لايتنج ناتشرال at the same time تعطيني شادوز كتير ذكية بالشغل، وهذا التكنيك أنا بحب أستخدمه بالشغل. فيك تدعمه بسكاي بورتال، فيك تستخدم معه تكنيكات تانية ولا it's up to you I don't care، يعني اعمل اللي بدك إياه. فيك تيجي تلعب أو تدعمه بالإكسبوجر، احكي له مثلا أعطيني شوية كونتراست، لا بدناش كونتراست بمزح معك، خد لي LUT كلر، وخد لي LUT مثلا معينة، مثلا حطيت له LUT زي هاي كمثال بغض النظر، يعني مش موضوع هلا LUT. جيت حكيت له خد لي LUT زي هيك، خد لي LUT بقيمة أصغر، حكيت له خد لي ريندر، وقرأت الريندر كيف بصير مع الدينويزر. بتلاقي الظلال سموث، مكان الشمس مضوي بطريقة صح، وانت مش مضطر تستخدم HDRI lighting. انت عندك فيري سكاي وهي اللي استخدمتها HDRI. لحد هون فيني احكي تقريبا يعني بكفي لحد هون. يعني لما تستخدم HDRI وفي عندك فيري سكاي، هذا التكنيك بوفر عليك وقت وانت تختار، واشي كتير ذكي وكتير سهل. فينا نحكي هذا ديليت لو بدي. بس بالمجمل انا استخدمت الشمس لتطوير مشهد بطريقة كتير سمارت وكتير حلوة. هلا وحدة شغلة ذكية، رامي ليش انت كبست على كلمة لوك تكستشر تو ايكون؟ لاني بقدر من هنا اعمل روتيت. خليني اعمل هاي زي هيك، بجيب هاي هون، اعمل روتيت للدوم لايت، صار عندي يعمل روتيت لمين؟ لمكان السكاي او لاتجاه السكاي، صار يعملها روتيت. طبعا بما انها اوبس يا ساتر، بما انها فيري سكاي بسيطة، يعني رح يكون الاثر جدا بسيط. بالاضافة مكان الشمس يعني اثر مش كتير رح يكون واو اشي مايند بلوينج، لكن ستيل بقدر احكي عنه افكت يقرأ ويحترم. لو جيت هلا للمشهد، حكيت له ستوب، حكيت له بس خد الجيومتري، حكيت هذا الجيومتري انت يا صاحبي يا حبيبي من هون لهون، ارجع مكانك بالحتة دي، انت ضويلي هدول المشاهد، يعني ضويت اللاير. حكيت له خد لي انتراكتيف ريندرينج لهذا المشهد، راح الاقي مشهد كتير سموث، كتير هادي، كتير امور، وجاهز منه اطلع لإضاءة كتير عبقرية وحلوة. ودادي خلصنا الدرس هيك توتة توتة، خلصت رح التوتة. فتح الدرس اعمله تريك صغير، ومن بلشنا نشرح زي دورة اونلاين. فبالتالي لا، هي الإضاءة كتير خفيف الدم وبتساعدكم بشكل كتير مناسب. بصراحة بفكر إذا في إشي لسه خاطر عبالي، يعني الدرس القادم مش معني يكون تريكات صراحة، قد ما هو يكون موضوع شوي صغير تكنيكال أكتر. I think that's it for today. بعرف في مشاكل بلاوي باتجاه الكاميرا وبالانتي لايزنج، كتير مشاكل، بس صراحة مستمتع باللقطة اللي قدامي. خاص نص إذا لعبت عملت مانيبيوليشن بالكاميرا، يعني نلعب شوي صغيرة بالكاميرا. هون مكانها بخزي بصراحة، مكانها بخزي وإعداداتها سيئة جدا،
يعني اعداداتها كتير سيئة للأمانة. يعني فيش حدا بيعمل كاميرا زي هيك الا مخه بوجعه بصراحة. ارجع احكي له 80، ارجع احكي له خد لي اشي زي هيك، يعني رغم انها بتخزي لسه بس ستيل اطلع على الظلال. اجا يكحلها قام عماها. طيب اعطيني اياها ها، يعني خف بلا، ها في عنا عنصر نتسلى فيه، يعني ها بيخزي بس نص خزوة يعني. لا والله بالاول احلى لسه. طيب نحكي له 60 50 يا صاحبي ولا تزعل، خد لي اشي زي هيك يعني. ها هاي مشهد، هاي مشهد. يعني تطلع بتشوف الإضاءة صارت كتير حلوة. ما تنسوا انعكاسات الأرضية وغيره. اوكي درس خفيف ده من الأمانة. هي ثالث مرة بحكي لكم يعطيكم العافية، بس هالمرة عن جد خلص. يعطيكم العافية والسلام عليكم. إن شاء الله بالدرس القادم بشوفكم.